لا تتركوا الميدان. لا تتركوا الميدان، هذا النداء اللي رفع الشيخ أكيد يخاطب به فئات محددة من أبناء شعبنا. الفئة الأولى عشائرنا الكريمة، الفئة الثانية الأكاديميين اللي يحملون شهادات عليا، الفئة الثالثة الشباب الواعي من أبناء شعبنا، أن لا يتركوا ميدان البلد. مهندس ما يقول أنا معليه، طبيب ما يقول أنا معليه، شيخ العشيرة ما يقول أنا معليه، الشاب المثقف ما يقول أنا معليه، بالعكس يترس المسؤولية وينزل الميدان وما يترك البلد لمن هب ودب ممن يحملون أجندات خارجية هدفهم طمس قيمنا ومبادئنا وعقيدتنا، هدفهم.